شركة ديزني ومصافحة الروبوتات الذكاء الاصطناعي، وأيضا بجيب لكم أخبار من الشركة المؤسس لشركة أبل ومعضلة قاعد يمر فيها، وبالتأكيد سامسونج يمكن تتبع LG في أحد المنتجات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأ بالخبر الأول، ونعم شركة سامسونج أكدت على براءة اختراع قدمتها في عام 2013. هذه البراءة حقت الاختراع توضح جوال بشاشتين كأنه جوال بشاشة منطوية. هذا الأمر شفناه من شركة LG، ولما جابوا لنا شاشتين جنب بعض محطوطة شفناه في مؤتمر MWC. الجوال كان جيد إلى سوينا عليه كثير من المسحات والتريقات، وقلنا كأنهم جوالين جنب بعض عليهم شرطون تيب. فالمهم سامسونج رجعت أكدت براءة الاختراع، والتأكيد على براءة الاختراع من الجهات الأمريكية تم قبل شهر تقريبا. فهذا يوضح أنه أيضا سامسونج يمكن يكون لها ميول في إصدار جوالات تنطوي، ولكن مو بشاشة تنطوي، ولكن نتكلم على نفس المبدأ اللي طلعت فيه مايكروسوفت في لوحيها اللي ينطوي. وبالتالي في أكثر من مبدأ من مبادئ الشاشات اللي تنطوي أو الجوالات اللي تنطوي. معليش كثير من بداية بعدين تركيز، ولكن الجوالات اللي تنطوي يمكن يكون لها أكثر من مبدأ. فهل أنت مع إنه الجوال نفسه ينطوي على هذا المبدأ، أو إنه الشاشة هي اللي تنطوي؟ من بداية الحلقة استفتاء، عساكم على القوة يا رب. لازم الحين أبارك للفريق السعودي اللي جاب المركز السابع عالميا في مسابقة الروبوت العالمي. أطمح لكم بفرق أعلى، وبإذن الله أنتم قدها وقدود. طبعا حوالي 70 دولة عالميا شاركوا في هذه البطولة، فألف مبروك لهم. وأيضا مبروك لجمانة سعيد المالكي اللي بطلت المملكة العربية السعودية في القراءة والحاصلة على المركز الأول. فالحين بتنتقل البطولة العربية للقراءة، وعساها يا رب العالمين بالتوفيق. ويا رب العالم العربي كله كذا أبطال عالميين يمثلون بشكل جدا رائع. سوني رجعت بتشويق جديد لحساس كاميرا أطلقت عليه ال IMX686. هذا الحساس تم وضعه على أحد الأجهزة اللي تعتبر جهاز تحت التطوير، بروتوتايب، ما هو بجهاز نهائي. ولكن سوني أدت ربط الجهاز مع حاسب لإيضاح قدرات هذا الحساس اللي يمكن يكون 60 ميجا بكسل أو 64 ميجا بكسل. ولكن في التجربة اللي وضحتها سوني والفيديو اللي أطلقوه بشكل رسمي، وضحوا قدرات التفاصيل العالية جدا اللي تقدر تظهرها نفس الكاميرا اللي تحصل على هذا الحساس. هنا أعيد وأكد أن سوني مو فقط شركة تصنع جوالات وتقنيات، بل هي أيضا تزود مختلف الشركات العالمية بقطع جوال وحساسات للكاميرات وأجزاء مختلفة. هذا الأمر مو لحالها سوني اللي تسويه في شركات أخرى زي LG، HTC اللي بيجي خبرهم في الحلقة، وأيضا نتكلم على سامسونج. فكثير من الشركات تصنع تقنيات، وتصنيعهم لهذه التقنيات يتيح لهم بيعها وأيضا أرباح تعود لهم بشكل عالي. هنا أجي لخبر HTC وأقول أنه HTC أعلنت الأرباح الربع سنوية حقتها، وقالوا أنه خسائر كالعادة. آخر كم سنة للأسف HTC قاعدة تمر بمعضلات جدا كبيرة. شركة HTC والجوالات حقتها اللي كانت دائما تبتكر فيها بشكل جدا عالي، جابت لنا تقنيات كثيرة. هذه الجوالات كانت في فترة من الفترات هي اللي تضاهي الغير بمسألة الشيء الجديد اللي ما قد أحد جابه. تذكروا السكويز، إنه كيف الجوال ينضغط. تذكروا البوم ساوند. تذكروا USB Type C لما أزالوا من نفس الجهاز وكانوا من أوائل الشركات. HTC ما زالت قاعدة تروح من خلال خسائر جدا كثيرة. أكثر من استفتاء سألتكم هل ترى بسبة التسويق، وأكثركم كان نعم يقول بسبة التسويق. فهنا أرجع وأسألكم، لو HTC رجعت بشكل قوي وأجهزة كبيرة، هل عندك فرصة تعطيها ل HTC وتشتري أحد جوالاتها، ولا خلاص تشبع السوق وما في مجال لشركة جديدة؟ براءة اختراع جديدة من شركة أبل يمكن تظهر لنا جيل جديد من الساعات اللي يحصل على التاتش ID، تقنية التاتش ID والبصمة اللي حتكون مدمجة في نفس السوار. فهنا نحصل على أمان أكثر يمكن مع الساعة، بحكم أن الساعة الحين تعتمد على الرقم، وأيضا تعتبر على أنها ملبوسة من نفس الشخص صاحبها برتم نبضات القلب والأشياء الأخرى اللي تقدر تقراها الساعة. الأمر اللي بالفعل ما حتلاقي له تطبيق جدا عالي، ولكن الرقم الأساسي الأربع أكواد هذه البسيطة هي اللي تعطينا الأمان مع ساعة أبل. ولا ننسى أنه ساعة أبل أيضا فيها خدمة أبل باي عندنا في المملكة العربية السعودية وبعض دول العالم. فهذه الخدمة فيها كمية صرف جدا عالية تقدر تسويها. فيمكن هنا جات الحاجة لابتكار تاتش ID تضاف على نفس الساعة، فيعطينا إمكانية أمان عالية. هل تم تأكيد أنه في جيل جديد ولا لا بيحصل عليها؟ إلى الحين لا، ولكن ننتظر كلنا ما بعد. أستمر على شركة أبل والشريك المؤسس لشركة
أبل ستيف ووزنياك يؤكد بعض الإشاعات اللي لها في تمييز الرجال على النساء في بطاقات أبل. أبل بداية السنة أطلقت ما يسمى بخدمة الأبل كارد، بطاقة ائتمانية من شركة أبل حتى تعطيك بعض المزايا وأيضا تعطيك حد ائتماني. هذا الحد الائتماني يعتمد على شيء اسمه الكريدت سكور، نفس نقدر نقول درجتك الائتمانية وطريقة سدادك وما سدادك والأشياء دي كلها. هو وزوجته كل واحد مربوط تقريبا بنفس الحساب، ولكن لما جاء يطلع الحد الائتماني اللي يعطى له 10 مرات أكبر من الحد الائتماني اللي يعطى لزوجته. هل الأمر هذا مستغرب؟ نعم، لأننا تتكلم على نفس الحساب. وأيضا كان في بعض الشائعات على هذا الأمر من رياديين أعمال اللي قالوا أن بطاقاتهم فيها 20 ضعف الليمت أو الحد اللي موجود عند زوجاتهم. هذا الأمر أكده الشريك المؤسس شركة أبل، بيقول أنه الحالة اللي هو قاعد يمر فيها وهو الشريك المؤسس لأبل، نعم في تمييز، ولكن إلى الحين ما في تأكيد هل هذا التمييز دائما يكون للرجال على النساء ولا لا. وإذا تبي تعرف معلومات أكثر عن أبل كارد، تراني سويت فيديو عن أبل كارد، حتلاقوا رابط هذا الفيديو في وصف الحلقة. حذكركم نهاية الحلقة فما في داعي تروح الحين. وأذكركم في الاستفتاء اللي طلع الحلقة الماضية، وهذه آخر يوم للمشاركة في هذا الاستفتاء عشان نعطي نتائج الأسبوع الجاي. الحلقة الماضية جبت لكم خبر عن نفس MIT وبوستن داينامكس والروبوتات اللي تشبه الفهود. هذه الروبوتات إذا في 10 منهم قاعدين يلحقوك. فريق تك بيلز عطى مجموعة خيارات، ما ظهرنا لكم أسماء أصحاب هذه الخيارات، ولكن موجود عندكم الخيارات عشان تشاركوا في الاستفتاء. وإذا هال10 من الفهود الروبوتية قاعدة تلحقكم وش بتسووا؟ الحلقة الجاية نعطيكم الإعلان النهائي ومين الشخص صاحب أفضل حل. الدرونات اللي هي الطيارات رباعية المراوح قاعدة تتطور بشكل كبير، وأيضا قاعد يطلع مجالات أكثر تتبنى هذه الطيارات. فلو رحنا للعلماء في الصين طوروا نوع من أنواع الدرونات اللي تعتمد على حساسات الضغط ومستشعرات الضغط اللي عند هذه الدرونات، حتقدر تساند في ناطحات السحاب اللي موجودة في الصين بمسألة تشييك واختبار النوافذ اللي مركبة على نفس ناطحات السحاب. هذا الأمر يحتاج الكثير من الساعات من نفس العمال الأساسيين المختصين في النوافذ. حتقدر الدرونات تشيك على ناطحات السحاب في الصين بوقت قياسي، وبالتالي توفر الجهد والمال والوقت، وأيضا في ناس بتخسر وظائفهم للأسف، هذا الواقع. بس نتكلم على هذه الروبوتات تعتمد على الحساسات اللي حتضغط على النوافذ وتعرف أن النوافذ مركبة بشكل كويس. الحين معلومة صادمة، كم عدد ناطحات السحاب اللي تطلع كل أسبوع في الصين؟ الباحثين في ديزني ومن خلال أبحاثهم قدروا يتعرفوا على الوقت الأمثل لردات فعل الروبوتات في أحد الروبوتات اللي هم قاعدين يطوروها، ويشوفوا الريسبوند تايم، وقت الاستجابة من هذا الروبوت لمسألة استلام أحد الأشياء. فهم حاطين لك زي الطوق الحلقة، قاعد الشخص نفسه يسلمها للروبوت، وبعدين قاعدين يسووا من خلال البحث قياس للوقت الأمثل للاستجابة من الروبوتات لكي يشعر الإنسان اللي قاعد يتعامل مع الروبوت بالأمان. الشيء اللي كنا نتوقع أن الروبوت المفروض يرد علينا بشكل سريع، أبدا طلع على عكس الأمر المتوقع، لازم يكون في وقت تأخر. الروبوت اللي هم طوروه في وقت استجابة يصل إلى الصفر، فمن يوم أنت بتعطيه حاجة على طول الروبوت يفهم بيجي ياخذها. ولكن وجدوا أنه الاستجابة العالية هذه وعدم وجود وقت للاستجابة يعرض الإنسان إلى الريبة والخوف تجاه هذا الروبوت، ولكن وجود وقت بسيط للاستجابة يعطي الأمان للإنسان أنه نعم أقدر أتداول وأتعامل مع هذا الروبوت بشكل سريع. وأيضا لو تأخر الروبوت في الاستجابة ساعتها نفس الإنسان حيقلل من قيمة نفس الروبوت. فالباحثين اللي موجودين في ديزني طوروا هذا البحث. أول شيء أنا استغربت أنه في باحثين موجودين في ديزني. أنتقل الخبر الأخير، وفي الهند مايكروسوفت تساند مع الذكاء الاصطناعي الأطباء في المساعدة على تشخيص سرطان الرحم. الله رب العالمين يعافينا ويعافيكم ويعافي الأمة أجمع. نتكلم على سرطان الرحم من السرطانات الشائعة في الهند، عشرات الآلاف من النساء يموتوا بسبب هذا السرطان، والمعضلة في تشخيص المرض قلة المختصين في التشخيص. كيف قدروا يسووا هذا الأمر؟ كمية بيانات ضخمة تم وضعها في الآلة، وبالتالي الآلة عرفت كيف التشخيص يكون أدق مع سرطان الرحم. فكان في معضلة في إيجاد المسحات الطبية اللي هو البيب سميرز اللي توجد مع نفس الدكاترة الأخصائيين. قدر الروبوت من التشخيص والبيب سمير اللي هو يسويها وبعض الصور الملتقطة إنه الروبوت يرشد على احتمالية وجود سرطان الرحم، فبالتالي يكون تسريع لوتيرة
وسيلة التشخيص مع هذا المرض. يا رب كذا يجي اليوم اللي نعرف أنه ما في سرطانات في العالم، ونعرف أنه أحبابنا دائما معنا بإذن واحد أحد، وسبحان رب العالمين يقدر على كل شيء. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. نهاية الحلقة وكل حلقة وكالعادة أذكركم في الفيديو اللي قلته أول عن نفس أبل كارد، فموجود رابطه تحت. وبرضه نهاية الحلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.